صدقوني من لما صورت فيديو امبارح وقلت فيه انه رايح على لبنان وانا عم واخذ نفسي ومضايق، ما عرفت نام. قلت كيف بقول رايح على لبنان وما بسأل اصحابي بلبنان واخواتي شو عايزين وشو بدكم. عن جد ما تواخذوني، التهيت بقصة مرتي وقصة الضرب اللي طرقتني اياه امبارح. عن جد انا بعتذر، انا نازل على لبنان ما معي اغراض، هن يا دوب غيارين وقميص نص عمره، فاضي الشنطة. شو بدكم بلبنان، شو عايزين قولوا لي. واذا بتمنى عليكم تقولوا، حتى اخواتي هون بكندا ورفيقاتي واصحابي، شو بدكم طلع لكم من لبنان قولوا لي، الا ما يجي على بالك شيء تستحلي شيء. شو بدك من لبنان قول، لانه القميص اصلا ما مضيع، رح اتركه تحت، يعني كمان بالرجعه الشنطة فاضية. اطلبوا ما تستحوا، اهل نحن واخوه وعشرة عمر، عيب تحس حالك هيك تحسسني اني غريب. شو بدك تحلفك؟ والله اطلب بلبنان، والله شو بدكم اطلبوا. وجماعه كندا شو بدكم والله اطلبوا، وانا والله ما حجيب لكم. عيب يا شيخ، ليه هيك بتحسسوا الواحد انه غريب؟